وظيفة أساسية لموبايل اتصال. وظيفة أخرى لم. وظيفة إضافية. وظيفة إضافية. Antum rekaman apa tuh, Bang? Bikin video nih. لو أنت تريد من هذا المحمول Bikin video bang. فقط اتصال لا يمكن. لماذا؟ لابد أن تأخذ المحمول العادي ممكن 100 أو 200 جنيه. لو أخذت دي لابد يعني في صورة، لابد في فيديوهات وكذا كلها داخل. صورة كتير. تفضل. Adol. Ya, akhi Abdul Razak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. تفضل. Fadil ya Ustaz. Ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم. كيف حالكم؟